عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أمل من قناة طبختك مع أمل. اليوم حسوي كنافة سريعة من أسرع ما يكون، وحستخدم فيها الصحون هذه. يمكن قد مرت عليكم قبل كده اللي يسووا فيها الكنافة بالأسواق. حستخدم صحنين عشان ححطها على بعض وأقلبها، وخلينا نشوف الطريقة مع بعض. عندي هنا كنافة. طبعا انا فتفتتها الكنافه. افضل طريقه لفتفتة الكنافه وهي مجمده، يعني الكنافه تكون مجمده في الفريزر، وتحركي نفس الكيس تطحنيه كده باليد وهو والكنافه يعني فيه. وشوفوا بسرعه تتفتفت بهذه الطريقه. عندي كميه بسيطه طبعا لاني حسوي 2 في هذا القالب، وعندي نص باكت زبده، وعندي علبه قشطه، وعندي شيره طبعا. ونبدا ونشوف مع بعض. حطيت الزبدة هنا بعد ما سيحتها، حطيتها على الكنافة وحفركها مع بعض لما تختلط الكنافة كلها بالزبدة. هحط الكنافة بعد ما خلطتها بالزبدة، هحطها في القالب أو في الصينية. ما أكثر، أخلي الطبقة تقريبا نص سنتي أو أقل بشوية. هكبسها كويس. وهحط عليها القشطة. هحط القشطة وارجع لكم معليش. هنا حطيت طبقة القشطة، هحط الطبقة الثانية من الكنافة، هحطها وارجع اكمل لكم. هنا صارت الكنافة جاهزة. حطيت الطبقة الأولى وحشيتها قشطة، وحطيت الطبقة الثانية. هحطها على نار هادية مرة، نار هادية جدا. ممكن أغطيها وممكن أتركها بدون غطا، لأنه أنا هحط الغطا عشان أقلبها للجهة الثانية. فأتركها على نار هادية لما تتحمر من تحت، وحرجع لكم. الصحن هذا يا بنات أنا لقيته عند حقون الأجهزة. شوفوا من هنا صاير معدن ستانلس ستيل، الظاهر مو ستانلس ستيل، لا معدن. وهنا صاير زي التيفال، وسميك الصحن عشان لا تنحرق بسرعة. ومخصص طبعا هو للكنافة، الكنافة اللي على النار طبعا، مش اللي بالفرن. ممكن كمان ينحط في الفرن، لكن هو مخصص للكنافة اللي على النار. شوفوا يا بنات بدأت تتحمر الأطراف. خلاص الحين هحط عليها الثانية وحقلبها وارجع لكم. بنات لما قلبتها شو ما شاء الله اللون، ما اخذت مني ولا 5 دقائق تقريبا على النار، 5 دقائق بالضبط على نار هاديه. الحين هحمرها من الجهه الثانيه خلاص، واحطها واشربها بالشيره وتكون جاهزه. الحين هبدا اسوي الثانيه نفس الطريقه. احط الكنافه كده، خلصت اتحمرت من الجهتين. الحين حطيت الثانيه، هستناها لما تتحمر من تحت. طبعا الاطراف تبان، وحرجع اقلبها نفس ما قلبت الاولانيه. هذه الكنافه صارت جاهزه يا بنات. حط عليها الشيره وهي حاره طبعا. طبعا الحشوات اختياري، انا قلت لكم هنا كنافه سريعه، يعني انا مستعجله مره فاسوي الطريقه هذه اسرع كنافه يعني. هنا حطيت الشيره عليها خلاص، وابدا اقطعها. شوفوا ما شاء الله لا قوه الا بالله، روعه. وهذه الثانيه شوفوا تحمرت من تحت وقلبتها. الحين كمان تاخذ لها تقريبا 3 دقائق 4 دقائق بالكثير، 5 دقائق على نار هاديه مره. شوفوا يا بنات والله روعه يا بنات، ما توقعتها كذا. روعه صراحه. انا اول تجربه لي مع الصحون هذه او الصواني هذه حقت الكنافه، بس الصراحه روعه. كنافه سريعه من الاخر، باسرع وقت ممكن، يعني ب10 دقائق تكون الكنافه حقتك جاهزه، ولا فرن ولا شيء، ولذيذه نفس كانها طالعه من الفرن. وبكذا يا بنات خلاص طفيت النار، انتهت الثانيه. واسرع حلا زي ما قلت لكم، سريع من الاخر ولذيذ جدا جدا جدا. بس وصحه وعافيه على قلوبكم. ولا تنسوا اللايك يا بنات، ولا تنسوا الاشتراك بقناتي، ويعطيكم العافيه.